بدأ الأمر مع كرهها للمنظومة التعليمية التي كبدت الطلبة وقتا إضافيا في تعلم برامج التصميم التقليدية، لكنها بدلا من التذمر قررت رفقة صديقها تحويل تلك المشكلة إلى حل وفرصة عمل ناجح، فاستدانت المال وأطلقت الموقع من غرفة بمنزل أمها، فحققت نجاحا جعلها تترك الدراسة الجامعية. ومن هنا بدأت مسيرة ابنة 19 عاما نحو تأسيس خامس أكبر شركة ناشئة في العالم المعروفة بكانفا. حالفها الحظ فتعرفت على واحد من المستثمرين الأستراليين الكبار، فحاولت إبهاره عبر تقليد لغة جسده بغية إقناعه بمشروعها، ففشلت، ولكن رحلتها استمرت عبر فرصة أخرى. عانت خلالها ميلاني بيركنز وكليف أوبريشت الرفض والفشل مرارا وتكرارا، ولكن ولأنها رسمت طريق نجاحها منذ طفولتها واصلت العمل حتى أقنعت مديرا سابقا للعملاق التكنولوجي جوجل بالتعاون معها. واليوم تمتلك رفقة زوجها ما لا يقل عن 30% من أسهم شركة كانفا. هذه الشركة التي تأسست سنة 2013 بلغت قيمتها في السنة المنصرمة 40 مليار دولار، وتشغل أكثر من 200 شخص في مكاتبها الرئيسية حول العالم حسب إحصائيات سنة 2018. وفي نفس السنة بلغ عدد مستخدميها 10 مليون مستخدم من 279 بلدا. هذا النجاح الباهر جعل من ميلاني بيركنز ثاني أغنى امرأة في أستراليا، لكن أحلامها لم تتوقف هنا، وحبها لمساعدة الناس كان هدفها الحقيقي، فتوجهت نحو الأعمال الخيرية بغالبية ثروتها. فكيف حققت المراهقة ميلاني بيركنز هذا النجاح الساحق؟ وكيف تخلت عن ثروتها؟ رحلة نحو المستقبل. ولدت ميلاني بيركنز في 13 من مايو سنة 1987 بمدينة بيرث غرب أستراليا، وهي ابنة لمدرسة أسترالية الجنسية ومهندس ماليزي ذي أصول متشبعة تجمع بين الفلبين وسريلانكا يعمل كمهندس. ومنذ أولى سنوات مراهقتها كان لميلاني حب لمجال الرياضة، فقد كانت تطمح في أن تصبح متزلجة محترفة. ثم في سن 14 أطلقت أولى أعمالها التجارية، حيث أنها كانت تبيع أوشحة مصنوعة يدويا متاجر وأسواق مدينة بيرث. بعد تخرجها من المدرسة الثانوية التحقت بجامعة أستراليا الغربية، وتخصصت في مجال الاتصالات وعلم النفس والتجارة، كما أنها عملت كمدرسة بدوام جزئي تدرس التصميم الجرافيكي للطلاب. وأثناء ذلك لاحظت صعوبات طلابها في تعلم برامج التصميم، حيث أنهم يستغرقون فصلا دراسيا كاملا في تعلم الأساسيات فقط. فاستغلت ميلاني تلك المشكلة في تحويلها إلى فرصة استثمار ناجح، حيث أنها قالت عن ذلك: أدركت أن التصميم سيكون له مستقبل على الإنترنت وسيكون أكثر سهولة. وعلى ذلك أسست موقع فيوجن بوك سنة 2007 رفقة صديقها كليف أوبريت الذي سيغدو زوجها المستقبلي. هدف الزوجان بهذا الموقع إلى مساعدة الطلاب في تصميم كتبهم المدرسية بطريقة أسهل وأسرع. ولم يكن إنشاء تلك المنصة يسيرا على الزوجين، فقد اضطر إلى التداين من أجل الاستعانة بمصممين لتصميم البرامج الخاصة بالموقع. ولضعف الموارد المالية خصصت ميلاني غرفة بمنزل والدتها كمقر مشروعها. إثر نجاح مشروع الزوجين قررت ميلاني بيركنز ترك الجامعة للتفرغ التام للعمل على تطوير ونشر موقع فيوجن بوكس. نجاح منقطع النظير. في ذلك الوقت كانت ميلاني تبلغ من العمر 19 سنة، وكانت تتلقى مساعدة من أمها ومن شريكها كليف في العمل على التوسع نحو العالمية، لكنها خلصت إلى أن الأمر لا يبدو منطقيا نظرا لافتقارها للموارد، إضافة للمنافسة الصعبة مع الشركات الكبيرة، ولأن الحظ يحالف دائما من يعمل بجد. وجدت أخيرا ميلاني ضالتها في فرصة على طبق من ذهب عندما قرر المستثمر الأسترالي بيل تاي تدشين مسابقة لإبراز أفضل الأفكار للشركات الناشئة في عام 2011. استغلت ميلاني وصديقها الفرصة وقدم فكرة أولية عن مشروعها القادم المسمى كانفا، لكنهما فشل في الحصول على أي تمويل،
إلا أن الجانب المشرق كان في تلقي الزوجين دعوة اجتماع من طرف بيلتاي في وادي السيليكون بشمال كاليفورنيا. وبالفعل سافرت ميلاني إلى وادي السيليكون لعقد الاجتماع معه، وكانت خطتها تقليد لغة جسده حتى تبهره وتقنعه بدعم مشروعها. وقد قالت عن ذلك: إن الأمر كان مضحكا، فقد كنت مضطرة إلى تقليده وعرض المشروع أثناء تناول الغداء. كما أضافت قائلة: لا أعتقد أن فكرتي أعجبته نهائيا، لأنه كان مشغولا على الهاتف طيلة الوقت. إلا أنه كان قد ساعدها بطريقة أخرى عبر تعريفها بشبكة من المستثمرين والمهندسين والمطورين من وادي السيليكون، مما ساعدها على عقد اجتماعات أخرى مع المستثمرين رفقة زوجها كليف، لكنهما قوبل بالرفض في كل مرة، حتى ظهر لهما كاميرون آدامز وهو مدير تنفيذي سابق في جوجل، الذي عرض عليهما الشراكة لتمويل المشروع لكن بصفة مؤسس ثالث. تلا ذلك تأسيس شركة كانفا عام 2013، وأصبحت ميلاني بيركانز المديرة التنفيذية. حققت الشركة نموا ونجاحا منقطع النظير، وتم تسجيل 600 ألف مستخدم في الموقع بعد أقل من عام. وبعد جولة تمويل عام 2018 صارت قيمة كانفا تقدر ب40 مليار دولار، وهو ما منح الزوجين ثروة قدرها 5.9 مليار دولار لكل واحد منهما. إضافة لذلك حقق أيضا موقع فيوجن بوكس نجاحا آخر بعد أن توسع في كامل أستراليا وانتشر في فرنسا ونيوزيلندا، ما جعل من ميلاني أغنى ثاني امرأة في أستراليا والتاسعة في قائمة أثرياء أستراليا، يليها مباشرة زوجها كليف. إلا أن هذا الثراء الفاحش لم يكن يوما هدفا لميلاني بيركانز، حيث أنها تقول: هدفي أن أتيح للعالم بأسره التصميم بسهولة على الإنترنت. الأعمال الخيرية. في عام 2019 وأثناء عطلة في تركيا، اشترى كليف أوبريت وميلاني بيركانز خاتم الخطوبة الذي بلغ قيمته 30 دولارا فقط. كما انتقد المادية، حيث قال كليف: ما الهدف من اكتناز الأشياء؟ معربين عن نيتهما في التبرع بمعظم ثروتهما للمؤسسات الخيرية. وأعلن أيضا عن برنامج مع منظمة جيف ديريكت غير الربحية لتوزيع 10 ملايين دولار على الفقراء في جنوب أفريقيا. فقد قالت ميلاني: قد شعرت بالغرابة عندما يشير الناس إلينا كمليارديرات لأننا لم نشعر أبدا بأموالنا، لطالما كانت نيتنا التخلي عن الثروة. بعد ذلك تزوجت ميلاني من كليف بشكل رسمي في يناير 2021 على جزيرة روتنست، وتأكيدا على وعودهما السابقة الذكر انضم إلى تعهد العطاء، وقدم التزاما بما لا يقل عن نصف ثروتهما للأعمال الخيرية. فما رأيك بمسيرة ميلاني بيركانز؟ وهل جربت موقع كانفا من قبل؟